بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله. اللهم وسع في رزقي إنك أنت الواسع، ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله.
اللهم وسع لي في رزقي إنك أنت الواسع ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله اللهم وسع لي في رزقي إنك أنت الواسع ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله اللهم وسع لي في رزقي إنك أنت الواسع ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله اللهم وسع لي في رزقي إنك أنت الواسع ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله اللهم وسع لي في رزقي إنك أنت الواسع ونجيني من الحموم والمشاكل يا واسع جل جلاله